حشيشات. تمام. حلوين حلوين. أنا عندي إلك سؤال من زمان عم يخطر ببالي. سؤال. أنت بوق ولا مندس؟ أنا يا سيدي بوق مندس. لا، أنت مندس بوق. مندس بوق؟ كيف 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 يعني؟ أنت كنت عادي، صرت مندس، بعدين صرت بوق للمندسين. معناتها مو بوق مندس يا معلم. أنا مو، لا حبيب. بلا، أنت أنا مندس. معلم بس مو حبيب. إيه. إيه. أنت يا أنت مندس بوق. ليه؟ مندس بوق أنت لأنه بتندس بين الأبواق. بس البوق إذا اندس ببين لأنه بوق، بس المندس إذا بوق ما ببين. أنا بعرف مندس بوق كتير، قام بوق على حاله.